سلام حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. غبرت عليكم واليوم هانا جيت بغيت نشارك معكم واحد الطاجين ديال اللحم ديال الماعز اللي جبناه من بني ملال. شوفوا اللحم كي داير fraîche ما شاء الله، اللحم واعر. وغادي نديروه العشاء اليوم طاجين، وقلت علاش لا ما نشاركوش معاكم. وغادي نديروه غير بالبصيله وشوية ديال البطاطا. خليكم معايا لتشوفوا المقادير وطريقه التحضير. وشوفوا البصله، ديك البصله الصغيرة اللي غنديروا معاها، هي ما غنقسموها ما والو. اليوم حنان هي اللي غطيب لينا الطاجين. شوفوا البصله قداش، بصله غير صغيرة باش تهز ليا. شو غنخليوها مثل ما هكا، مثل ما هي. والبطاطا حتى هي صغيرة نفس الشيء. والتوابل اللي هي هذه شوية القرفه، ثومه، الربيع. المهم خليكم معايا لتشوفوا الطريقة، نشوفوا حنان اش غدير لينا، كيفاش دير ليه اليوم. صافي خليكم معايا. تعالي يا حنان، تفضلي اختي. بسم الله بسم الله بسم الله على بركة الله. الثومه تعصري الثومه؟ شوية. دابا بديتي في الثومه هي الاولى. من بعد ديروا التوابل، كاين الملحة، البزار، القزبر يابس، الخرقوم، شوية التحميره، سكينجبير والسودانيه ضروري. ديروا واحد شوية الماء، شوية الماء، التوابل كدافي عليهم الماء شوية باش يذوب العطريه تدخل في اللحم كامل، متبقاش لاصقه فيه. ونخليه واحد نص ساعة ولا ساعة الا ربع بين ما نشرب شوية العطريه ديالو. عاد تشعلي عليه، عاد نشعل عليه. OK، بعد ساعة ونص نرجعوا لكم باذن الله. ودابا بعد ما دازت نص ساعة ها هي رداتو. دابا شنو كتقليها حنان؟ شنو غديري دابا؟ صافي نخليوه يتقلى مزيان، بعدا يشرب ديك العطريه بشوية على بوطه مهيله باش يلاه يدخل فيه العطريه. بعدا من بعد نديرو البصيله والبطيطه. خليكم معايا شوف. ودابا غنبداو خلي ودابا بسم الله غنبداو نستفو في البصيله. اهم شيء القبيطه ديال القزبر، ديال الربيع، القزبر المعدنوس، قزبر ومعدنوس. شنو البطاطا؟ البطيطات هذه حتى هي. ودير غير بصله وبطاطا، صافي، بطاطا صغيرة وبصله صغيرة. نعاودو نديرو شوية. ودابا عندنا المليحه، شوية الملحة على حساب البصله والبطاطا باش يجيو بنانين. هزي صوتك ماكي خايفة. كتهضر بشوية. شوية المليحه اختي باش تجي البطاطا والبصله بنانين، ما يجيوش باسلين، حيت ما كنديروش العطريه من الفوق، العطريه غير اللحم فقط. وشوية القرفه. السر ديال الطاجين باش تجي البنه فيه ملالي. ملالي. القرفه ضروري. ملاليين كيديروا القرفه في الطاجين. ضروري ضروري ضروري. ايوا بسم الله نذوق. صراحة ملي مشينا حنا كناكلو في الطواجن. انواع. الله يعطيهم الصحة الصراحة. ودابا غنرويوه غير بشوية ماشي بزاف، حتى déjà البصله تطلق الماء. صح كلامك. غير شوية صافي الله يجعل البركة. الطاجين يا اختي كشي غزال. ملي بدا اللحم يدخلو الطياب هذا نديرو شوية الزيت العود باش اللحم يجي فتي، يجي طايب. ما ديريش باش ما ديريش الزيت من الاول، ما كيخليش اللحم يطيب مزيان ياك. كتجيش فيه ديك البنه ديال الرطاب، تاكليه رطب وصافي. غادي نسدو عليه تيطيب ياك. الله يعطيك الصحة. امين. بعد الريحة راه ما نقولش لك ياك. الله يعطيك الصحة. وخلي المذاق ونشوفو ثاني كيفاش داير ان شاء الله. وها هو الطاجين ديالنا بعد ما طاب، شوفوا كيفاش جا كيشهي ما شاء الله. ما نقولش لكم المذاق كيدير كيشهي. الله يعطيك الصحة. امين. معسل خاسر على مزيناتو تبارك الله، والصلاة على النبي. هي تبارك الله طيابها زوين وما نقولش لكم كيفاش كيجي. وان شاء الله ملي غندوقو نقول لكم كيفاش جا الطاجين، واش زين ولا خايب. لا مرحبا اللي تشهد شي طاجين قلدها الله، ولا كانت توحم ولا هذا، مرحبا والف مرحبا. اي والله صحتك اختي، والله يبيض سعدك. امين يا ربي امين. شكرا. وصافي غندوق ونقول لكم كيفاش جا. ودابا هو الطاجين ديالنا رافقناه بها السلطات طبعا. حنان تبارك الله عليها مبدعة. ها هو الطاجين، شوفوا تبارك الله طلع النبي جا كيشهي ما نقولش لكم. وصافي هذه كانت النهاية ديال الطاجين ديالنا. هاد السلطات زوينين، شي نهار نشاركهم معكم ان شاء الله، بس تكون حنان ما شهيتكم فيه، وبصحتنا وراحتنا. شكرا. Perfect.